يا فضيلة الشيخ، أهلا وسهلا بك. الله يحييك. ما شاء الله. أهلا وسهلا. مقام الشيخ سيد عبد القادر الجيلاني عظيمة ومناقبه كثيرة. الكتب مملون. كان للشيخ سيد عبد القادر الجيلاني اليد الطولى في الفقه والحديث والتفسير والوعظ والإرشاد وعلوم الحقائق. هنا أنا أريد أن أسألك، كيف كانت بدايته في طلب العلم؟ هل تذكر شيئا منها لمشاهدي قناة مدني؟ إن شاء الله. جزاك الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. الحمد لله، كلنا ندرك مكانة العلماء وأهمية العلم عند العلماء، وخاصة عند الأولياء. وهذا الولي الكامل الشيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله تعالى عنه، يعني من صغره كان حريصا في طلبه للعلم رضي الله تعالى عنه وأرضاه، حيث عندما علم رضي الله تعالى عنه أن طلب العلم فريضة على كل مسلم، وأنه شفاء للأنفس المريضة، شمر عن ساعد الجد والاجتهاد في تحصيله للعلم، وسارع في طلب فروعه وأصوله، وقصد أشياخ الأئمة أعلام الهدى، وتفقه بعد أن قرأ القرآن الكريم حتى أتقنه. وعمر لدراسته أبو سعيد المبارك بن علي المخرمي الحنبلي مذهبا وخلافا وفروعا وأصولا، وقرأ الأدب على يحيى بن علي التبريزي، وسمع الحديث من جماعة منهم محمد بن الحسن الباقلاني ومحمد عبد الكريم بن خشيش. وصحب رضي الله تعالى عنه الشيخ حماد بن مسلم الدباس، وأخذ عنه علم الطريقة وتأدب به، وسلك على يده، وأخذ الخرقة الشريفة ولبسها من أبي سعيد المبارك المخرمي، ولبسها المخرمي من عدة مشايخ قد لبسوها من الشيخ الحسن البصري، ولبسها الحسن البصري رضي الله تعالى عنه من مولانا أمير المؤمنين علي بن أبي طالب كرم الله تعالى وجهه الكريم. هكذا كانت طريقة الشيخ، هكذا كانت بداية الشيخ في طلبه للعلم. يعني كان حريصا، يعني منذ صغري، يعني الشيخ كان منذ صغري كان حريصا في طلبه للعلم، حتى أنه شمر عن ساعديه، ما شاء الله. يعني أخذ الجد والاجتهاد من صغره من بدايته. وتعلمون أنتم ما شاء الله يعني في أهميته في طلب العلم. أريد أن أضيف إلى كلام الشيخ شيء. لك الخيار. نعم، إن الشيخ عبد القادر الجيلاني كما سمعنا في حلقات أخرى، في طفولته هو كان يعرف أنه ولي، فكانت ولايته مشتهرة سبحان الله. كما قيل: وإنما يذهب إلى المدرسة ويسمع الصوت افتحوا لولي الله، والبقرة تكلم معه ولا يرى قائلا. نعم، ولا يرى قائلا، لكن يسمع الأصوات ويعرف أنه ولي. لكن مع كل هو ما جعل نفسه مستغنيا عن العلم، وكان اجتهد، ترك البلاد ترك بلده جيلان وسافر إلى بغداد لطلب العلم، وكان وليا في طفولته. ففي هذه شيء درس لنا. بعض الناس يفهمون لو تعلمنا قليلا يكفي لنا، ويفهمون أنفسنا مستغنيين عن العلم والأدب. وكان الشيخ كان ولايته مشتهرة في طفولته، مع ذلك كان يريد أن يتعلم ويعلم ويدرس ويأخذ العلم من العلماء الكبار، وسافر إلى بغداد. حتى سئل الشيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله تعالى عنه: ماذا أخذ عن جل وعلا؟ فقال: العلم والأدب. ما شاء الله. هكذا كان سيرته رضي الله تعالى عنه. ما شاء الله، جميل. يعني هذه عبارات معروفة. الشيخ عندما سئل كما ذكرتم ماذا أخذ عن الله سبحانه وتعالى، فذكر فقال: العلم والأدب. يعني انظر سبحان الله، يعني هذه أهم شيء، أهم نقطة هذه أخذها، يعني دقق عليها الشيخ. يعني جل اهتمام الشيخ كان العلم والأدب. حتى يقول الشيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله عنه: كنت وأنا شاب في أيام سياحتي أسمع يقال لي: يا عبد القادر،
يا عبد القادر واصطنعتك لنفسي، أسمع الصوت ولا أرى القائل. يعني كان يسمع هاتفا يقول له يا عبد القادر اصطنعتك لنفسي، هو كان يسمع الصوت ولا يرى القائل، ويقول كنت في زمن مجاهدتي إذ أخذتني سنة أسمع قائلا يقول يا عبد القادر ما خلقتك للنوم، قد أحببناك ولم تك شيئا فلا تغفل عنا وأنت شيء. يعني الشيخ عبد القادر نحن أحببناك ولم تك شيئا، لم تكن شيئا، يعني لم تكن عالما، لم تكن فاضلا، لكن أحببناك في ذلك الوقت، وعندما كوناك وأمكناك الآن أصبحت وليا وأصبحت عالما وأصبحت شيئا، وأصبحت لك مكانة، أصبحت لك منزلة بين الناس، أصبحت لك نفوذ وسيط بين الناس، فلا تغفل عنا وأنت عالم.